مساء الخير، كي راكم خواتاتي؟ نتمنى تكونوا بصحة وعافيه وتكونوا بأتم الاحوال. جيت نطلع عليكم هذا الروتين متنوع، مثلا كما لك الحق قفازه وسطاش طارة. التنظيفات الشهرية، بديت التنظيفات الشهرية بديتها بال cuisinière. عندي شحال بلي ما نظفتهاش. نمسحها يوميا كي عارفه في الليل وبعد الغداء دائما نمسحها بشوية ازيس شوية جافيل. تبان لكم كيما بلي ماهيش متسخه، اعزكم الله. شوفوا اكرمكم الله، شوفوا كيما نقولوا كمية الدهون اللي خرجت منها. سمحوا لي على المنظر، بغيت نديرها معكم ننظفها معكم مليح، نديرها تنظيف عميق. راكم عارفين السبك، الزيوت باكي تقلي هكا القليان يطير ولا فاني من نصير من الدهون، راك عارفه الشتا يكون l'humidité. قلت لكم هنايا قلت ندير لها دائما، قلت نمسحها بالازيز والجافيل. ما تنساونيش خواتاتي بالدعم والاشتراك وتحطوا لي like تحفيز. درت لها هذا les produits Aigle مليح، امن شوية، امن لا باس على اليدين، وفاني السعر تاعه اقتصادي، السعر تاعه مليح، دير 20 mille القرعة، دير 20 mille. انا ما نبغيش، ما نكذبش عليكم، ما نبغيش نستعمل المنظفات بزاف على جال الدهون، خاطش يقلع كيما يقولوا لك الدهون مليح. بصح كيما نقولوا يديا كاع يدبروا من ديك الحبيله اللي نحك بهم على ال produit، يجي كاع يتجرحوا كيما قلت، بداو يوجعوا فيا من بعد. المهم ما عنديش حل، ما هذا هي المراة كيما هاك، ما عنديش حل واحد اخر. كنت بطريقة من ما نقولوا ما نستعملهمش، ما نكذبش عليكم صراحه، خاطش من بعد قلت لكم عندهم اثار جانبيه ويوجعوني في يديا. الريحة ما فيش، تقول كاع ما ماشي كيما دوك المنظفات اللي الريحة تاعهم قوية، تقول كاع ما كتستعملي في منظف. انا كانت كي تكون الاضاءة تكون كيما نقولوا الضوء الصباح، راكم عارفين راهم بلي البرد، انا نحل الطاقة الصباح دائما تضرب لي السمش في الكوزينة. شوفوا هنايا السبك هذو كاع ما كانوش يبانوا. عندي فاني لاتاي، دائما كي نطيب لاتاي يدفق لي، كي يقعد يطبخ يقعد كيما نقولوا يطلع لي الورق من البراد. كي نقص دائما، بغيت نقص بغيت ما نقص، تقريبا دائما كيما نقولوا يفيض لي البراد، يفيض لي من لاتاي، يتفق لي كيما هكا. راني كيما وهذا الاخر نستخ صغير، كيما نقولوا العيون تاعه صغير، بصح كيما نقولوا يشعل مليح، يشعل لي كيما مليح نستعمله. فوني جايني قريب، جايني قريب نستعمله كيما نقولوا نطيب به تقريبا، هو نطيب فيه دائما اغلبية الاحيان، دائما نطيب فيه، هو نبدا به نطيب فيه كي يكون مشغول عن نطيب في الكيزان الاخر، كيما دوك اللي مرة كاع ما نطيبش فيهم قاعدين كيما هما. وشتو لي هذوك حامل الدهون فاني درت لهم ال produit، حكيتهم دوك ما تشوفوني كيف حكيتهم. هذا هو روتيني اليوم، بديت التنظيفات الشهريه، غادي ننظف نضرب دوره على هكا ال cuisinière، من ال cuisinière الاخرى lavabo اللي نغسل فيها الاواني، يعني نحكها ندير هكا. هما دائما نديرهم، قلت لكم انا دائما يدي فيهم من يوميا، surtout ال cuisinière عندي الصباح والعشيه، مع الغدا مع الفطور، نفوت عليها بالحبيله والازيس وشوية جافيل ولا كل اخر اللي فاني نغسل فيها الاواني، القصعه اللي نغسل فيها الاواني. بصح ما كيما نقول مش كيما ديرها تنظيف عميق كيما هكا تحكيها، كيما شفتو كي كتبان لكم ولا كتبان normal، ما تبانش كيما نقولوا فيها هذيك الكمية تاع الدهون. بصح كي درت لها ال produit دا خرج لها كاع الدهون، حكيتها كيما قلت لها هذاك ال produit، خليتها غير شوية تفاعلت هي، ومن بعد قعدت نحك فيها بالحبيله تاع السلك، وجبت لها فاني هذو تاع الكيكوط، حامل الكيكوط هذو هما تاع ال cuisinière تاعها. النوع ال cuisinière سقساني عليها المرة اللي فاتت، سقسوني عليها مليحة، قالوا لي مليحة تاعك تشعل من فوق ومن تحت. تشعل من فوق ومن تحت، مليحة، نوعية مليحة، اسمها باسيفيك تركيه، باسيفيك تركيه. كنت خلصتها 2,750,000 فوق، لاخاطش شريتها gris، كيما نقولوا inox. كون شريتها بيضة ولا كان السعر تاعها شوية رخيص. دائما ال inox بصح مليحة. شريتها في 2016، عندها بالك 10 سنين معايا. هنا درت هذوك تاع اللي يشعل بهم النار، ودرت ال produit هذاك اللي قلت لكم فيه كريستو، فيه بيكربونات وفيه الايزيس وفيه الخل. درتهم وخليتهم، درت لهم الماء غالي طايب وخليتهم شوية يتفاعلوا، من بعد نحكهم. قلت لكم النوع تاعها باسيفيك، تشعل من فوق ومن تحت. هي كانت فيها واحد العوام الاول انا ما كنتش عارفه لها، كانت فيها هي كي ال sécurité كيما قلتو، تقعدي شاده كي تشعلي، تقعدي شاده 2 دقائق ولا 3 دقائق عاد باش كيما نقول بعد عاد تشعلي النار. كان ما نكذبش عليكم قلت علاه شريتها وندمت وقعدت ندم على روحي وقلت نبيعها ما تقعدش عندي، ولات كيما نقولوا نشعلها تطفالي. هي اللي لازم تقعدي شاده 3 دقائق 4 دقائق 5 دقائق وعاد تطلقي البوطونه باش تقعد هي شاعله. انا كي عارفه مع مالك اختكم منيرفيه نبغي فمك عارفه vite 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 vite، وليت خاطر تقريبا وليت كاع ما نطيبش فيها. كاين واحد الاوقات كيقول لي زوج تاعي طيبي كاش حاجة ديري لنا مسكوته ولا ديري لنا كاش حاجة، نقول له ما نضرش متفاتنا انا وال cuisinière. ها وين كي نقيتها مسحت فاني البلاصة تاع ال potager اللي على حدها، حكيتها رجعتها تلمع. بصح قلت دائما يدي فيها ما نغفلش عليها. قلت لكم من بعد كي واحد النهار كنت كيما نقولوا تلاقيت مع وحده كيما نقولوا تقرب لي، قعدت نخبر فيها قلت لها كيفاه راه صاري لي مع ال cuisinière، راها غابنتني surtout في رمضان، تبغي ديري les gratins، تبغي طيبي فيها السوفلي، تبغي طيبي فيها المعجنات، تبغي. قلت لها بلي هاكي راه صاري لي، راها كيما نقول كي نبغي نشعلها الطفال. قالت لي شوفي عندها غير واحد ال ressort، قالت لي جيبي اللي يخدم الكوشات ويخدم كيف كان كاري يخدم الكوشات ويخدم plombier ولا مش عارف. قالت لي جيبيه، قالت لي جيبيه يقطع لك داك السلك، داك السلك اللي كيما نقولوا كي ال ressort كيما نقولوا يزيد وينقص. قالت لي جيبيه يقلعها لك، قالت لي تولي تمشي لك كيما العاديين كيما تاع بكري normal، كي تشعلي البوطونه تشعل لك ما تقعدي لا شاده لا والو. راني عقلتها كان قريب العيد، كان قريب العيد باش نخدم، قعدت نخمم قلت كي ندير نخدم الكاطو تغبني ورمضان. ايا قلت للزوج تاعي جيبه، جاب واحد خلص عليه وقيلا 50,000 ولا 30,000 ولا 40,000 هكا، ماهيش فايته 40,000. قلع عليا قعدت غير نرحم، قعدت نرحم عليها هي الاولى، ومن بعد قعدت نرحم. شوفي اشياء كيما نقول اشياء بسيطة قادرة كيما نقول. قلت كان قريب 3 سنين ولا عامين وانا نعاني منها، شغل ما نبغيش كاع نطيب، نخافها كاع، كي نبغي نطيب فيها نخاف. من بعد من اللي جا قلع لي داك ال ressort وليت نحمد عليها ونحمد عليه، هي اللي وراتني الطريقة، ونحمد على داك اللي جا قلع لي ال ressort هناني منه. قلت له كان نهار الاول قال لي كيما كنت نقول لها قلع لي ال ressort، انا مانيش تاع ressort، مش نبغي نشعل البوطونه تشعل، كي نشعلها ça y est تشعل ça y est. كيما نقولوا وليت نخدم بها normal، ولا طيب لي عالم الله يبارك ما شاء الله. شتو الدجاج كيما نقول كيف العرضة كي خرج لي محمر، نطيب فيها الدجاج، نشوي فيها الدجاجة complet، نطيب فيها les gratins، نطيب فيها les soufflés، نطيب فيها الكارانتيكا ما شاء الله. كي انا نتحكم فيها، كي نبغي نشعلها هنا درتهم في السمش، كي حكيتهم درتهم في السمش، خليتهم في السمش. شوفي هذاك راه معمر بالتسباك، هذا غبني في الحك، surtout انا قلت لكم جاي كيسمو ال potager تاعي عالي، غبني كيما نقول قعدت متعلقه معاه باش نحكه، يغبني surtout من فيه دوك السلوكه فيه كيما نقولوا يغبنوك في الحك. انا قلت لكم بلي وليت نطيب فيها عادي، طيب لي كلش انا نتحكم فيها، نبغي نزيد نبغي نقص، سموها Pacific، يعني نعاود ونعاود سموها باسيفيك. وقلت لكم شريتها inox مليحة. شوفي كاع اللي جاو عندي كيما نقولوا غيرتهم، كاع اللي جاو عندي يسقسون دائما، كيسقسوني يقول ال cuisinière تاعك شحال شريتيها، من شريتيها، شاي النوعية تاعها، مع النوعية تاعها اسمها كيما نقولوا راح لها. الحمد لله قلت لكم غير ذاك المشكل حي ما لقيت من فوق، ما لقيت النيران تاعها كيما نقولوا علامة طيبي فيها، كيما نقولوا قادر طيبي فيها مطلوع، قادر طيبي فيها، انا ما نبغيش نطيب فيها نستحفظ عليها، قادر طيبي فيها مطلوع، قادر طيبي فيها اي فطير، اي حاجة قادر، بصح انا نستحفظ عليها. شوفي اختك وقيلها طبطب. قلت لكم غير هذاك المشكل اللي لقيتها فيها ما كانش حتى مشكل. درك ملي تقلعت هذيك لاستيك تهنيت، قلعتها في 2019 ولا في 2018، مهم كي قلعته تهنيت منه، قلعت هذاك ال ressort ولا الطيب لي عادي، انا نتحكم فيها، نبغي نزيد نبغي نقص، نبغي نشعلهم في زوج، نبغي هنا جيت ندير لكم بعد ما كملت هذوك التنظيف هذاك تاع الاخر، جيت ندير الحال ندير لكم الوصفة تاع البرزقان ولا الرفيس. صحاب البياض يقولوا الرفيس باش ما يزعفوش منا، صحاب تيارت يقولوا البرزقان، حنا نقولوا البرزقان. البرزقان شادي تقضي السميد المتوسط، ديري شوية ملح شوية سكر، غير شوية ما تكثريش، وديري شوية زيت، ماشي كاع ان درجه انك تبسيه، غير شوية ما تكثريش فاني الزيت. كيما نقولوا ديري 3 كيسان سميد، 4 كاس اتاي زيت، شوية ملح ومغرف سكر ومغرف صغيرة ملح، تخلطيهم مع بعضهم، وبعد تلميها بالماء normal، تلميها بالماء كيما نقولوا تقطعيها طيبيها كيما طيبين بالسكر، يطيبوها في الكوشة. انا ما جربتش، ما نكذبش عليك، حاجة مانيش مجربتها، ما نجمش نقول لكم عليها. كان يطيبها في الطاجين، انا دائما نطيبها في الطاجين، ما نطيبهاش في الكوشة، نطيبها في الطاجين. هنا عندي التمر فاني، كمية التمر كيما نقولوا حنا ديري كيلو سميد، ديري كيما نقولوا كيلو قل ربع التمر، كي فاهمه. دائما السميد يكون اكثر من التمر، بصح يكون قريب له، ما يكونش. ما يكونش بزاف، كي تكون كمية التمر مليحة. قلت لكم هنا تفوري التمر، من بعد كي طابلي المبسس دقيته ولا كنت ندق فيه في المهراس، ومن بعد شفت واحد الطريقة يديروا في ال hachoir ولا في المهراس يغبنك كيما نقولوا، يليق لك دقي غير بشوية وتدقي وتعاودي. دقيته كيما نقولوا دقيته، ومن بعد عاودته في ال hachoir، طحنته في اللي بقى لي طحنته في ال hachoir، ومن بعد درته هنا في طاجين، في طاجين. والناس بكري كديرها في القصعه، انا ما درتهاش في القصعه، خلي درتها غير هنا في طاجين. ودرت له التمر بعد ان لي فارق كنت قالعت له، غسلته ونقيت له العلف تاعه، نقيته من العلف تاعه. انا راه حامي على راني دايرة sachet في يديا باش نصنعه. انا عندي ديري له الدهان، ودرت له شوية دهان تاع عرب. هما بكري كانت الناس surtout صحاب بيض يخدموا بدهان العرب، ما يخدموش بدهان كيما نقولوا دهان شادي، دهان كيما نقولوا العلب اللي يتباع. قلت لك ديري الدهان، ديري كيما نقولوا زوج مغارف دهان ولا، وديري شوية كمون وشوية فلفل اسود وشوية عكري باش فاني يزيد كيما يقولوا يزيد يخليه لك احمر. ومن بعد تقعدي تمرتي فيه. جا روعه، طبق تقليدي، كيما نقول لك، بحث التقاليد والعادات والتقاليد. انا نبغي الصوالح التقليدية، نبغي كيما نقولوا ولادي نعلمهم علمهم ياكلوا صحية، surtout كي ديري كيما نقولوا ديري حاجة فيها التمر وفيها الدهان تاع العرب وفيها وكيما نقول مبسس راهو طايب، ماهوش كيما نقولوا مقلي في الزيت. كان المبسس فاني يقلوه في الزيت، بصح كي تقلي المبسس في الزيت وتزيدي ديري له الدهان يجي يقهم، ما طيقيش تاكليه. كان تاع المناسبات يديروا له يقلوا المبسس في الزيت. انا نطيب له المبسس يجي علامة، تاكلي منه ما تاكلي ما يقهمكش، ما يضركش كيما نقولوا، ما يضركش في الماكلة تاعه. وجيبني نجربه. الاخوات كان الاخت اللي طلبت مني قالت لي ديري لنا البرزقاني، درت لك لبيت لك الرغبة، ان شاء الله تعجبك طريقتي هذه. انا دوك من اختي انا كنت خاف غير من الدق، ما نكذبش عليك نخاف من الدق تاعه. دوك من صبت لها الطريقة تاع ال hachoir نطحناه يولي كاع ما يخطينيش. انا نبغي نقول لكم الصواح التقليدية كيما المعكره، كيما الرفيس، البغرير، المسمن، نموت على الصوالح التقليدية. ونبغي نقول لكم نعلم ولادي بناتي كيما نقولوا ياكلوا صوالح تقليدية. هذه هي. نتوما خواتاتي ما تنساونيش، راكم تنساو بالدعم، راني زعفانه منكم، راكم دائما كنتم تشتركوا في القناة وما كنتوا تفرجوا، ما تشتركوا، ما تحطوا like. كما قال لك لو كان عندي خاطر عندكم، ما تنساونيش دائما بالدعم والقناة. والى اللقاء في فيديو اخر.